أحبابي، أليس الله قادر أن يفتح الطريق اليبس في البحر بدون أن يضربه موسى؟ بلى، لا بد أن الله مو قادر أن ينزل التمر على مريم بدون أن تهز جذع النخلة؟ تعبانة وامرأة قد أنجبت في ضعف ووهن، وهزي إليك بجذع النخلة حتى تعلم أن المسبب جل وعلا يطالب عباده ببذل الأسباب دون الاعتماد عليها. ولو لم يطلبوا، لو لم يفعلوا السبب ما نصرهم، لا بد من سبب. نضرب بعصاك البحر فانفلق. العصا ما له علاقة عصا بماء، إنه السبب الذي يريد الله أن يري بني إسرائيل خلفه، أن يريهم نصرته لعبد قال كلا إن معي ربي سيهدين.